أصحاب وحبايب عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهاردة صينية بطاطس بالفراخ. معانا 3 وراك مغسولين حلوين، بس هغسلهم تاني. انا كده كده مفرزاهم بغسلهم، بس برجع اطلعهم بغسلهم تاني. هغسلهم بالليمون والدقيق واحط له ميه ساقعه واسيبهم شويه، وبعد كده بقى نجهز الحاجات بتاعتنا. هنا انا بعصر عليهم الليمون اهو، زي ما انتوا شايفين كده. هما ما شاء الله اللهم بارك، حلوين نضاف. بس كده كده بأكد غسلهم تاني، لان الفراخ لازم تتغسل كويس عشان الزفارة. وعلى فكرة الفراخ ما بتتغسلش بخل. لا، لان الخل بيثبت زفارة الفراخ. معانا بقى هنا اضرب في الخلاط. هنا معانا 6 حبات طماطم متقطعين، وبصلاية، و2 فلفل صغيرين، ونص فلفل سبايسي. هنضربهم، هنحطهم دلوقتي في شفشق الخلاط، وهنضربهم بكوباية مية، ومعاهم معلقة صغيرة فلفل اسود، ومعلقة صغيرة ملح. تمام. معانا 6 حبات طماطم، وقرنين فلفل صغيرين، ونص قرن فلفل سبايسي، وبصلاية، ومعلقة فلفل اسود صغيرة، ومعلقة ملح، وكوباية مية. وهنضربهم في الخلاط، وهنجهز بقية حاجتنا زي ما انتوا شايفين كده. بحط الفلفل اهو، وهحط الملح اهو. كده بقى هنحط كوباية المية اهي، وهنضربهم بقى. هنا بقى جهزنا هيتي وصفناها هيتي، وعملنا بطاطس حلقات، بس الحلقات تخينة شوية. انا متخناها عشان تستحمل في الفرن. هنا صفناها اهوتي في بولة. الطماطم اللي ضربناها، ودي البطاطس حلقات تخينة سميكة شوية. ومعانا هنا بصلتين كبار مفرومين. ومعانا هنا البهارات بتاعتنا بقى: سكر، وملح، وقرفة، وكمون، وفلفل اسود، و7 بهارات على بهارات فراخ. تمام. هنا الطماطم بقى لما ضربتها كانت فاتحة شوية، احط لها معلقتين صلصة، لان الطماطم بتاعتي ما كانتش حمرا. هنقول البهارات تاني: عندنا معلقة صغيرة سكر عشان الحموضة وكده، ومعانا معلقة ملح، ومعانا نص معلقة صغيرة قرفة، ونص معلقة صغيرة كمون، ونص معلقة فلفل اسود عشان احنا حاطين مع ضرب الطماطم. ومعانا 7 بهارات، ومعاهم بهارات فراخ. تمام. هنجيب بولة هنا بقى، هنحط فيهم البصلتين اللي احنا بشرينهم، وهنحط عليهم البهارات. هننزل عليهم بالبهارات اهوتي. هنحط البهارات اهي، وهضيف لهم معلقتين زيت، وهنقلبهم في بعض عشان هنتبل بيهم الفراخ. هنا بقى هقلبهم في بعض. هنا انا قلبتهم. انا طبعا بعمل الفيديو عشان ما يبقاش طويل عليكم. وهتبل الفراخ بهم. المفروض التتبيله دي بتقعد ساعتين. بتتبل الفراخ في التتبيله ديتي ساعتين. تمام. بس انا كنت مستعجله النهارده، فما ما حطيتها حوالي ربع ساعه كده، ما طولتش، بس برضو نتيجتها كانت حلوه. هنا بقى هشيلها من التتبيله هيتي، وهنفضها من اي حاجه عليها، لان هديلها صدمه في الصينيه اللي هعمل فيها. كده بشيل من عليها التتبيله، لان كده كده انا هحتاج البصل ده مع البطاطس برضك في الصينيه. تمام.
بنفض الوراك اهيت من التتبيله عشان ما تحرقش بس في الزيت. كده تمام اهي. انا هحتاج البصل دوتي مع صينيه البطاطس. كده الفراخ تمام اهي. هجيب بقى الصينيه اللي هعمل فيها البطاطس والفراخ، معلقه زبده وشويه زيت. معلقه زبده وشويه زيت همتي. مجرد ما يسخنوا هنزل بالفراخ، هدي الفراخ صدمه كده وتغير لونها. تمام. ما يبدأوا يسخنوا هنزل بالفراخ على طول. هنا نزلت بالفراخ اهوتي زي ما انتم شايفين كده. مجرد ما يتغير لونها هقلبها على الجنب التاني، تشوح شوية. الطريقة دي جميلة لصينية الفراخ بالبطاطس، جميلة جدا حلوة، جربوها. لو جربتوها مش هتقدروا تستغنوا عن الطريقة دي. هنا بشوحها اهو. زي ما انتم شايفين كده، لازم ان انا اغير لونها شوية تديني اللون الذهبي ده. وبعد كده بقى ايه، هقلبها على الجنب التاني. كده تمام اهوتي اهو. كده بقى ببتدي اقلبها اهوتي على الجنب التاني برضو شوية، وهرجع اشيلها. صلوا على النبي يا جماعة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنا كده أنا بشيل اهوتي. طبعا أنا هحتاج الزيت ده، هحتاجه البطاطس. تمام، لأن هو يعتبر أخد من التتبيلة بتاعة الفراخ. هنزل بقى بالبطاطس اهيتي اللي أنا عاملاها حلقات. وزي ما قلت لكم البطاطس تبقى سميكة شوية، متبقاش رقيقة، عشان تتحمل السوا مع الفراخ. هشوحها وهنزل بقى بالايه، بالبصل، تتبيلة البصل اللي كانت فيها الفراخ. هنزل اهوت بالبصل عليها اهو على البطاطس، هشوحهم مع بعض. وبعد كده بقى ايه، هنزل بالطماطم. صدقوني يا جماعة لو انتوا جربتوها هتنبهروا اصلا بالطعم بتاعها. ولما تشوفوا الفيديو، ما تتابعوه للاخر وتشوفوا بعد ما استوت صينية البطاطس من شكلها نفسه يفتح النفس. كده انا مظبطه اهوت عشان انزل بالطماطم المعصورة. الطماطم طبعا انا ضاربه معاها بصلايه، وضاربه معاها فلفلتين صغيرين او ممكن فلفله كبيره، ونص فلفله سبايسي، ونص معلقه صغيره فلفل اسود، ونص معلقه ملح. كده هنزل بالطماطم اهو، هنزل بتلات ارباع الطماطم المعصوره دي، تلات ارباع. وهخلي الربع التاني لما احط الفراخ. هقلبها هي مع بعضها اهي. خلي بالكم يا جماعه، معلقه السكر مهمه جدا. بتشيل الحموضه وبتشيل اللهلبه، وفي نفس الوقت بتسكر الاكل، جميله يعني. انا بستغناش عنها عندي خالص، معلقه السكر دي بستغناش عنها في الاكل. كده بقى انا هحط الفراخ على الوش.
بنزل بالفراخ اهوت على الوش. تمام كده. هنزل بقى ببقية الطماطم. هنزل ببقية الطماطم اهو. وطبعا هغطيها بقى، اظبطها وهغطيها بالورق الفويل، بس قبل ورق الفويل هغطيها بورق الزبدة، وبعد كده ورق الفويل، وهدخلها الميكرويف او الفرن براحتكم، فرن البوتاجاز، فرن الغاز، فرن الميكروويف، مفيش مشكلة عادي، اي حاجة. او في ناس ممكن تسواها على البوتاجاز وبعد كده تشيل الفويل بتاعه وتحمر وشها. يعني هنا غطيتها اهو، وهدخلها بقى الميكروويف تبقى جاهزة معانا كده. ما شاء الله، اللهم بارك، ما شاء الله. جميلة اهو، زي ما انتم شايفين اللون بتاعها الذهبي الجميل. وما اقولكوش بقى الطعم جميل جميل جميل. جربوها وهتعجبكم، ومش هتستغنوا عن الطريقة دي. طريقتها جميلة، والصوص بتاعها جميل، طعمه جميل ومسكر وجميل. يلا حبايب قلبي، اعملوا انزلوا باللايك كده. بقى انا هغرفها في الطبق اهوتي، عامله معاها رز بشعريه. طبعا انتوا شايفين اللون عامل ازاي. انا مش هتكلم، الفيديو اللي هيتكلم. هنا بقى كانت الاضاءه برضو ما كانتش حلوه، بس هرجع اعيد تصويرها تاني باضاءه البتاع. البطاطس بتاعتها جميله مسكره وطعمها حلو. جربوها يا حبايبي وهتعجبكم، وبألف هنا. وما تنسونيش بقى في اللايك الجميل بتاعكم. هنا بقى التصوير اهوتي لما عملت الاضاءه بتاعه التليفون. جربوها وهتعجبكم وبألف هنا. وما تنسونيش في اللايك الجميل بتاعكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.